ونتفكر راسو ملي كان باقي صغير. الصراحة كاع دوزنا هاد العيد. زعما هاد الحوال كي كيهضر جايب تيلت. تعرف الحيشات؟ تعرف الدحيشات؟ اللي ما عندهاش حقها في الورث. ها انتوما خليني من صوفيا الطالوني ودوك العمليات الجراحية. حاتم تيجيب لكم طبيعيات. شوفوا ليا، ها انتيا الجغرافيا والطبيعيات. صافي باش يولوا عندك السهول والهضاب. طاقي صاحبتك ما عندهاش حقها في الورث، قول ليها جبنا لك تيتيشا فيها les franges و les ronges، فيهم بلاصة هنا وتتخشي هذا بحال هكا. طريقه الاستعمال. صافي دابا كلشي بنادم غيولي éponge، غيولوا المخاد غاديين معاك في الطريق. جيب لك سرديلة ولا الفئران عندما تقمشين تترك الأثار، اشرب الحليب وعيش الحياة، منوش صافي مات. مي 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 نساي منوش وعيش الحياة. عطيتك فرماجة ما بغيتي، جبت لك الطون وما كليتي، نسيتي الكاشير ونسيتي الفرماج الحمر. قميجة قطعتيها قعد فارك بقاو فيها، نسيتي الكاشير ونسيتي الفرماج الحمر. ميمي ميمي ميمي. والله الا مطلع. عرفتي هاد ال plan كيفاش كيوقع لك ملي كتكون بوحدك مريح في الليل، كتبان لك شي مشة كطلع عليها بحال هكا، هذا راه مطلع على المشة، تو المشة راه مفاعلة معاه، شوف راه كتمازك، عجبها الحال بالرجولة. هاد خونا هذا والله خويا الا مزكني بالله. عرفتي علاش؟ اخترع واحد النويطة من راسو، علاه مو بصح نيت. تفرج تفرج. ديك الناس كتلقاهم في الراديو ما كتعرفش كيقولوا، كتلقاهم مشهورين 100 مليار مشاهده بحال هاد الناس كادو. يم دماغي دابا راه ما كاينينش هما، يم دماغي اخترعتها. خونا الله الا هربان وحق الرب. والله الا مغربي واختي، ومغربي. ها هي la carte، ها هي، ها هي، ها هي la carte. والله الا ساكنة هنا، والله يهديك اختي. راه tenue ليفربول هذا راه ماشي واختي، الله يهديك راه فيتك اكبر. صافي ولاو كاع الكلاب مطلعين عليهم، الكلاب فهموا ال concept، ولاو فين ما كيشوفوا شي واحد كيتبعوه، كيتسحابوهم كاملين غادي يمشيو لاوروبا. خونا مسكين كيعاود العوة وهي مطيقاه، فهمتي، دايرة ليه خاطر. هي هذيك راه في راسي. صافي غيحرقوا كاملين. بالنسبة للامهات اللي غاديين جايين مع ولادهم للمدرسة ويجلسوا تماك على النميمة كوتي كوتي والاسرار الزوجية والغيبة والنميمة والحاضره والمحاضره، مالكم اختي؟ حنا شوفي وقيتنا اش كانوا تيصيفطوا معانا وما كاينش اللي تيتسوق لك. يسير لا يردك. اختراع ماسوني كانوا باغيين يشتتونا. هذا بيكار طفل عنده 7 سنين تيتم غادي به، تيدير كلشي هذا البيكار الا الرسم. تتبي ترسم به دائرة تيخرج لك بطاطا قصبيه. علاش شارينو؟ الله اعلم. ديما خاصك ليه القاعط باش يشد القلم. كنا تنتعلموا حراف حنايا، تخشي ديك تبي تجبد شي حاجة تيمقك من la trousse، تيتسحاب ليه شي شفار واش حاضي الادوات ولا ما عرفت، كائن حي تيتخنق تيتخنق، تيتقب la trousse ويدوز يتقب الشكاره ويدوز يتقب لك ظهرك حتى تكون غادي تبدا تسمع الرت قعدة. الله العظيم الا بصح بالله هاد البيكار هذا علامة، راه كان ديما طاقب ليا انا ظهري ولا جنبي، تبي تجبد شي حاجة ديما داقك في صبعك. كانوا تيعطيونا هادشي، وديما تاقب ديك اللصاقه اللي ما تتلصق والو، تاهي ديما تاقبها باش تجلخ لك الادوات والكتوبه وتلاصق لك الاقلام. الا تبي تلصق بها ورقة تتبدا تزلق لك بحال هكا، الدفال تيلصق حسن منها. كانوا تيحاربونا باش ما نقراوش ولا ما عرفت، ماسونيه ماسونيه، حنا دابا تنخلصوا فيها. وهاد الكومة هادي لله واش اختراع، عمرها مسحات شي حاجة، حتى هي تتوسخ، تتبي تمسح بها شي الاخطاء تتزيد توسخهم وخاصك تقطع الورقة. كانوا تيحاربونا والله. الا قال لك هاد الجهة تتمسح الستيلو، القلم الخوت ما تتمسحوش، تتمسح الورقة والقلم تيبقى. وكانت بنينه بالطلع حرام كي تجي في واحد القسيس، كي تجي ودايرين لك فيها جوج الوان كل لون فيه مذاق. اي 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 والله ما فهمت والو في هاد الوالدين تاع دابا، واش عندهم الكبده ديال الدجاج ولا ما عرفت. الماكلة في الشكاره، القريعات الماء تا هي بحال زعما غادي هو رولان كاروس غادي يلعب بطولات، داخلين للمدرسة يقرا، تمشي تجيبو من المدرسة اللي قريبه لدارهم، وفاش يجي للدار تسخرو يجيب الخبز على بعد 6 كيلومتر بوحدو. اجتماعات تيوقعوا، انا عايق بهذا الشيء وغنسكت. اجتماعات تيوقعوا دولية منزلية ما عرفت شنو. والسلام عليكم وكاع جماعة الخير، مساء الخير عليكم، الله يحفظكم الله ينوركم. انا من حقي نهضر. هزوا عليا باكوركم وقوضوا عليا من هنا. الله العظيم هاد الايام هاد الكلاب طغاو وكلشي ولا كيتسحب بنادم قور بيمشي معاه.